मैं हाफिज मोहम्मद रिजवान बिन मौलाना रमज़ान को दावत दूंगा कि वो हदीस की सनद पेश फरमाएं ताकि हज़रत शेख उस पर अपना आलिमाना मुहक्किकाना खिताब फरमा दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यज़ल आलिमन क़दीरन हय्यन क़य्यूमन समीअन बसीरा व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिनिल्लज़ी अरसलहू इलन नासि काफ़्फ़तन बशीरन व नज़ीरा व अला आलि मुहम्मदिन व सहबिही व सल्लम तस्लीमन कसीरा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बाबु क़ौलिल्लाहि तआला व नज़अुल मवाज़ीनल क़िस्त लियौमिल क़ियामह व अन्ना अअमाल बनी आदम व क़ौलुहु तूज़न व क़ाल मुजाहिद अल-क़िस्तासुल अदलु बिर्रूमिय्या व युक़ाल अल-क़िस्त मस्दर المقسط وهو الجائر والمقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. إني قد تعلمت صحيح البخاري رواية ودراية عن شيخي وأستاذي محمد إسماعيل البلوشي وهو من الشيخ الأصولي محمد الجودلوي عن الإمام عبد المنان وزيربادي عن الشيخ السيد نذير حسين الدهلوي عن الشاه محمد إسحاق الدهلوي عن الشاه عبد العزيز الدهلوي عن والده الشاه ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي عن محمد بن إبراهيم الكردي المدني عن والده إبراهيم الكردي المدني عن أحمد بن محمد القشاشي عن أبي المواهب أحمد بن عبد القدوس الشنابي عن شمس الدين محمد بن أحمد الرملي عن أبي يحيى زكريا بن محمد الأنصاري عن شهاب الدين أحمد بن علي بن محمد بن الحجر الأسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن سراج الدين حسين بن المبارك الزبيدي عن أبي الوقت عبد الأول بن عيسى السجزي عن أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن عبد الله بن أحمد السرخسي عن محمد بن يوسف بن مطر الفرابري عن رئيس المحدثين أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري قال حدثنا أحمد بن إشكاب حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي درعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.